لابس لك تراك خريطي اللون، دعاية مال سايبة، وين لاقي هذا؟ عموما وليد اسمعني زين بويا، فتح عيونك وانتبه على شغلك، مو تتزومل لو تسخت وتنطرد بيومك. حاول تشتغل عدل، ماشي بابا ماشي؟ ترى هذا جاي من طرف اخو الحلوة، وكل شو لا الحلوة يزعل. لا توصيني يابا، راح ابيض وجهك وابيض وجه خالي. وانا وين لاقي شغل؟ وين اكو شغل بهالوقت؟ نشوف الايام الجاية وشوف شلون ابيض وجهك. والله انا اشيل الجراج على راسي. يبيض وجهي؟ خلطة انت وتبيض وجهي؟ دبيض وجهك اول مرة. بابا باكر توكل بالله واطلع الصبح ولا تحمى علينا زايد. دي يلا ماما، روح جيب لنا بيض وخلينا نتعشى، والصباح رباح ان شاء الله. والله منين ما اشوفه يهدث وما تدبرها، دث وكل شو ماكو، لا تعرف اليمنى واليسرى. بابا دفتح عيونك وصير لوتي، ترى هاي الدنيا ما يعيش بيها الفقير، يعيش بيها بس الملوت. ماشي بابا ماشي، بس تحرك ايدك ونقل الف ولا تغلس. الله يساعدك خالي. اهلا وسهلا، قواك الله اخوي. اريد اخليها للعصر يمكم رحمة الوالدين. تمام، بس اركنها عدل، مو تاخذ مكان مال سيارتين، رحمة الوالدين. اي اكيد، بس ايش قد القراجية؟ 2000 دينار عيوني، 2000. تفضل ومشكور. السلام عليكم يابا، شلونك حمودي؟